السلام عليكم أحبتي المتابعين، وأهلا وسهلا بكم. اليوم راح أعيد درس من الدروس اللي أخذناها في برنامج موهو، شلون نستخدم ال 3D. منين نجيب ال 3D؟ تجيب ال 3D، تستورد ال 3D إما من المواقع اللي شرحناها إحنا، ومواقع كثيرة هي مواقع 3D تلقاها، أو تاخذها مثلا في برنامج بلندر. برنامج بلندر هذا هو برنامج بلندر، واحنا شرحناه، سوينا دورة كاملة على البلندر. لو فرضا هسه هذا البلندر اريد اعمل لي اي مشروع به، اخذ كيوب بسيط، اكبره شوية واصغر، او خليه بهالطريقة واصغره واصعده. راح اعمل مشروع بسيط 3D، يعني منصة قراءة، منصة قراءة. هذه منصة قراءة راح اعملها. لحظة، الان ادخل على الاوبجكت الاديت مود، واختار لي، اختار بهالطريقة. هذا اجي الى الفيس، لو فرضا هذا الفيس، واشوف اقدر اخذه بهالطريقة واصعده قليلا. لاحظ كيف عملته، وبعدين اسوي له اكسترود قليل. لو فرضا هذا اكسترود قليل. صارت هذه هي عبارة عن منصة بسيطة جدا واحنا نشتغلها. هذه المنصة اذا تلاحظها، افعل هذا حتى اخذ كل الوجوه. هذه كل الوجوه صارت، هذه الوجوه. اخذ هذا الوجه، لو فرضا هذا الوجه اخذه، واجي اخلي له الماتريال نيو، واقول له نيو، واجي اخذ له تكتشر. رجعوا الى دورتنا. لاحظها الان احنا عملنا هاي المنصة البسيطة اللي انتم تشوفوها. الان هذه المنصة راح اصدرها، اقول له اكسبورت وويب فرونت او بي جي، واجي على الديسكتوب واسميها كابتل تي 1، سميتها تي 1 حتى، وهذا اعدادات اخليها كما هي. اجي الى برنامج الموهو. من برنامج موهو اجي فايل، واقول له امبورت فايل، امبورت، وانزل هنا القى او بي جي 3 دي موديل. راح اجي للتي 1، هذه التي 1، واقول له اوبن. لاحظها انها اجت، يعني انها اجت. اصغر واخليها في منتصف شاشة العرض. هذه هي المنصة 3D من خلال روتيت لاير او اكس واي اقدر ادورها. لاحظها هي عبارة عن 3D. الان لما اريد اجيب شخصية من الشخصيات، لو فرضا اي شخصية كانت اجيبها هنا، لو فرضا اكتب مان، واشوف عندي شخصيات انا المشتغلهن. اشوف لي شخصية، لو فرضا هذه الشخصيات كلهن انا مشتغلهن. فرضا هذا معلم، مان بوليس. لو فرضا اختار هذا البوليس، رجل البوليس هذا، اقول له اوكي، واجيبه هنا. لاحظ هذا رجل البوليس، شوية كبره، خليه بهالمكان، خليه هنا بهالمكان. هذه اقل، اصغرها قليلا. الان رجل التيبل اخليها فوق. لاحظ هذه وكأنما شخصية جاي تقرأ. باستطاعتي ان اعمل لي مثلا، اعمل مايكروفون هنا. هذا مايكروفون. لحظة، اعمل مايكروفون بهالطريقة. هاي 1 2 3. اعمل هذا الميكروفون، اقول له ستروك، واكبر ستروك
كبر الستروك لازم اخليه فوق، لاحظ اخليه فوق، اصغره، اخليه بين التيبل وبين الرجل. هذا الستروك اعملها، اجيبه هنا، هاي المايك، واخلي مايك وكأنما جاي يلقي كلمة. هذه خليها بهالطريقة، وهذا اني اصغرهن شوية قليلا، يعني هيك فرد ديت اعدادات بسيطة، اعدادات بسيطة. اعدادات بسيطة اعملها. الان اخليهن كلهن بجروب، اخليهن بجروب كلهن ذني حتى اصغر العمل واشوفه. لاحظ الان باستطاعتي ايضا ادخل داخل الجروب واخلي لي ارضية فاكتور، اسوي لي ارضية، هذه الارضية ادخلها بداخل الجروب، هذه داخل الجروب، اتأكد بانها هي داخل الجروب اللي هي هاي. اختار الارضية، كانت تكون هذه الارضية، هذه الارضية، هذه خليها شوية، هذه الارضية، واعمل اقول له اوكي، واخذ ارضية ثانية اخليها هنا، وانطيها لون يختلف شوية. اوكي، اذا تلاحظ كنترول ار، لاحظ ان المايك صاير في مكان اخر، خطأ. انا المايك مسوي، هذا هو المايك اللي هو هذا، لازم اجيبه هنا، والشخصية الرجل اخليها هنا شوية. الان كنترول ار، او هذه المايك اخليه، وين المايك؟ هذا المايك اصعده فوق التيبل، واخليه له فرد شغله ايضا، اعمل له شغله، او اخليه اسود، اعمل له خليه اسود، خليه اسود. هذا لاحظ، هذا المايك لو فرضا هذا المايك. الان راح اعمل السلك، هذا هو السلك لو فرضا، هذا السلك، خلي السلك ينزل بهالطريقة، هذا السلك نازل، هذا السلك فقط اعمل له، اقول له ستروك، وانطي شوية، انطي سلك. الان اذا تلاحظ هذا اعمل لي وحدة ثانية من عندها، هذه اقولها كنترول سي، كنترول في، كنترول سي، كنترول في، وانزلها شوية تحت، انطيها لون اخف بهالطريقة، وانزلها واخليها تحت. لاحظ كيف صارت الان، يعني وضحت وكأنما 3D. هذه نشوف الشرطي كيف راح يلقي الكلمة. لاحظ هذه احنا عملناها 3D، يعني ما تبين وكأنما هي 3D. اذا اخذناها هنا بهالمكان، لاحظ هي صايرة مع الكاميرا، يعني الان ارجع اسوي له ريسيت، اقدر اخذ الاثنين، الميكروفون اخليهن داخل جروب،
أخليهن داخل جروب وأشوف. لاحظ الميكروفون وهذه داخل جروب خليتهن، يعني باستطاعتي أن أطلعهن للأمام قليلا. لاحظ إنه طلع للأمام. لاحظ أن الميكروفون طلع للأمام، وكأنما الميكروفون بعيد عن الشخصية. المايك بعيد عن الشخصية. لاحظ الشخصية بعيدة. هذا هو شغل كنترول ار. لاحظ هذا 3D. احنا هذه ال 3D لاحظ اذا تلاحظ بها خطوط، اذا تريد تلغي الخطوط تدخل على 3D دبل كليك 3D اوبشن وارفع ذن كلهن واخليه سموث. لاحظ كيف راح يتغير من اقول له ابلاي، راح يصير بهالطريقة مع الإضاءة، يعني مع الإضاءة. لاحظة الآن كيف تستخدم ال 3D ببرنامج الموهو، واحنا استخدمناها من هذه من البلندر. هذا هو درسنا هذا اليوم. عندك سؤال اسألنا، ولا تنسون الاشتراك بقناتنا، قناة كارتون شو اللي رجعناها مؤخرا، ويعني وهذا فضل من عندكم أن تساعدونا في هذه المشاركة. إذا كنت مهتم بالرسوم المتحركة اشترك معنا وتعلم معنا، هناك كثير من الدروس وقوائم التشغيل موجودة. وإذا أنت مشارك ادعمنا بلايك، وإذا عندك سؤال اسألنا. بالأخير تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.